2010 نفس الشخص هذا نحاك. 2010، لا، 2010 من كان حكاية اخرى، حكاية اخرى. باهي، فسرنا شنو صار في 2010. 2010 بالحق هذاك علاش نقول لك انت باش نعطيك حاجه، باش نقول لك علاش بالحق معناها هذه حكاية باش نحكيها توا، خاطر انا 2010 في الكان في انطاليا، وقت نكور في انطاليا، انطاليا سبور، قبل ال stage الاخراني نتاع l'équipe nationale تضربت، جاتني وقتها élongation في les adducteurs في انطاليا. نتذكر كيما تو كلمت نبيل، قلت له راني تضربت، قال لي باهي. وقتها مازال وقتها جمعتين ولا 20 يوم. مش فوزي 2010؟ استنى. Normalement فوزي بنزرتي ولا؟ شوية، 2010 فوزي بنزرتي، سي نبيل، انا هاي ال Coupe d'Afrique، فما Coupe d'Afrique وقتها نحاوني انا تتذكر. 2006. تعرضت لإصابة انا وقت. لومير ونبيل معلول 2006 في مصر. 2006. ومن بعد هكا. ومن بعد 2008. ولا 2008. 2008 voilà، 2008 وقت تعرضت تضربت في les adducteurs، والنبيل قال لي رد بالك تلاقي بروحك ليه يبدا stage. بديت stage، اول نهار في l'entraînement تاع stage عملت هكا، عاودت حيرت لي، وقت خرجت من الواحد هذيك 2000 هذيك. Bon، ربي ما حبش. 2010، bon، 2010 حكاية اخرى هذيك. 2010 حسب ما قالوا لي، سمعت اسمي اللي انا موجود في ال liste في الاحد الرياضي. معناها وقت فوزي بنزرتي هو قال لي معناها الجوارات الاسم الاكثر باش يكون موجود في ال liste نتاع l'équipe nationale علي زيتوني، وقت قالوا لي هكا، فهمتني، في الاحد الرياضي قال هكا. ومن بعد نلقى روحي لا، مانيش في ال liste، مانيش في كل. شنو صار؟ ما عندكش فكرة؟ والله ما عندي حتى فكره، والله ما bon وقتها ما سالتش، mais وقتها بالحق معناها خاطر نتذكر في الاحد الرياضي وقتها، بعد الاحد الرياضي سموني في اللي كلموني برشا اصحابي وانا في تركيا، فهمتني، قالوا لي سمعت سي فوزي يحكي عليك، راك انت باش تكون من الاوائل في وقتها، قال من الاوائل في ال liste نتاع ال Coupe d'Afrique هذايا علي زيتوني، قال وقت نذكر كيما هكا. ومن بعد نحيت معناها، فهمتني، خاطر علي زيتوني ما عنده حد شكون يدافع عليه. ماكش باش تقول لنا عليه زاد؟ ها؟ ماكش باش تقول لنا عليه شنو صار؟ لا لا، ما نقولكش، نعرف شكون، ما نقولكش. ماكش تعطيني شيء معناها اليوم؟ لا لا والله نعرف شكون، ما نقولكش. شوف، باش نعطيك حاجه، تعرف علاش؟ خاطر بالحق علي زيتوني صنع روحه بروحه، حتى واحد ما صنع علي زيتوني، حتى واحد ما ضرب مع علي زيتوني، ما نحكي معناها في الكورة راهو. علاش؟ خاطر من بعد لقيت روحي انا وحدي، وهوك اكثر واحد اللي مثلا حتى ولو يتم الاستغناء عليه ويتنحى، فما حتى حد ما تجي مش باش تجي مضرة من عنده ولا من اللي دايرين به. واضح. خاطر لقيت روحي وحدي، انا وحدي، فهمتني.